نشرب شاي. تعالوا معي نشرب شاي. بدي أعلمكم اليوم كيف نعمل الشاي. كذابين، أنا الكل عم بيقول لي تعال عازمك وعازمك، وبالنهاية عم بتغدى مسبحة. ماشي؟ ايه؟ بكرة. أول مرة بشوف شاب يقوم يعمل لحاله شاي. I am so alone. So so alone. أنا مدينة سافرت عليها وارتحت نفسيا فيها وحبيتها. شو دخلك؟ ايه ماشي. هلا نحط 15 معلقة شاي، هي بيسموها شاوية. 15 معلقة شاي سكر. ثواني شلون بدك مش هو؟ راح يمشي حالك. صح فيني ثبت الموبايل هون. هذا هون، خليكم هون. هلا بناخذ واحدة، اثنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، 13. حلو. شو بدنا نعمل؟ نحط مي؟ لا، نحط ظرف الشاي. ناخذ ظرف شاي، تمام، وبنحط، يعني بناخذ مي بنصبه، تمام. حلو. هلا بناخذ معلقة وحطيتها ايه هيك. هلا بنحركها، تمام، ماشي. خليك ايه. طلعت معنا كاسة الشاي. حط كمان شوية مي عشان تجي أطيب. بس هلا بنحط هون كاسة الشاي، شوفوا ما لذة تتخمر. باخدكم نرجع لمكاننا، ماشي؟ okay. حط هون هاد، حط هاد هون هيك، بنقط. سبات سبات. طلع معنا كاسة سكر في الشاي. okay حلو. طلعت عيدية، تمام. ايه بغض النظر عن الكاسة، يعني ما لقيت كاسات أصغر، بس لزوز. حبيت جاكيتك، بس هاد مو جاكيت، ماشي؟ GTA، تمام؟ انتو جماعة متنمرين حقراء، تمام؟ ماشي؟ يلا بكرة.